Deux نشوفوا d'abord le budget des autres charges externes ou là les achats externes. Donc le même tableau عاوتاني في la ligne الاولى كنديروا في la ligne الاولى كنديروا les mois, في la ligne الثانيه كنديروا les achats ديالنا ولا les autres charges externes en hors taxe, les montants اللي عاطينا. sachant que هنايا ما عطيناش عاوتاني ان طابلو قال لنا في لي دوني. الا رجعنا لي دوني غادي نلقاو ان les achats les autres achats externes représente 8% le chiffre d'affaires les réalisina de la même période ou là le même mois. Donc il a brina les achats externes d'hier janvier, غادي نرجعوا le chiffre d'affaires hors taxe اللي هو عندنا donc les ventes اللي عندنا 2500. Ah ouais, le chiffre d'affaires hors taxe غنرجعوا ليه 2500 غادي نضربوها fois 8% غتعطينا 200 dirhams. Donc غنجيو نسيزيو هنايا 200 dirhams. قالوا لينا عاوتاني que la TVA relative لهاد لي زاشا هادو est de 8%. Donc غنديرو 200 dirhams fois 8% غتعطينا 16 dirhams. Donc le total ديال le TTC اشنا هو TTC هو l'hors taxe plus la TVA. Donc 200 dirhams plus 16 غتعطينا 216. Le remboursement ou le décaissement ou la خلاص ديال هاد les autres charges ولا امتى كنخلصوا هاد les fournisseurs ديال les autres charges externes قالوا لنا ما كنخلصوهم حتى ل 30 jours fin du mois. 30 jours fin du mois ولا 30 jours يعني حتى le mois prochain. Donc au comptant ما كنخلصوا حتى ريال. Donc داكشي علاش le solde لو كونطون كامل او كونطون في لي موا كاملين ما غنلقاو حتى شي حاجه حيت كنخلصوا التوتال ديال لي زوتر اشا لي زوتر شارج اكسترن 30 جور فان دو موا. دونك كنحطوها 216 اللي اون تي تي سي ديال هاد لي زاشا هادو كنحطوها في لو سول ديال لو موا بروشان اللي هو فيفري. غنمشيو لو سول ديالو وغنحطوها فيه. عاوتاني غنرجعوا لو بيلون بيسكو عندنا حنايا الخلاص كيكون على شهر من بعد. دونك جانفيي اش غنخلصوا غنرجعوا للبيلون علاش غنلقاو فيه واحد لا ديت ديال 300 درهم. دونك نرجعوا لو بيلون ديالنا. دونك اللي عندنا في لي دوني غنلقاو 300 درهم ديالاش فورنيسور ديال لي زوتر شارج اكسترن. دونك هي 300 درهم هادي الى ريلاتيف لديسمبر. دونك ديال على حساب ديسمبر. دونك لي زاشا ديال ديسمبر هما 300 درهم واخا ما عندناش في لي دوني ولكن حنا هكذا غادي نفهموها بيسكو الخلاص كيجي حتى الشهر الجاي. دونك ديسمبر خدينا 300 درهم ديال لي زوتر شارج اكسترن ولكن ما غنخلصوهم حتى لو موا بروشان اللي هو جانفيي ان بلس 1. نرجعوا لو طابلو ديالنا باش نكملوا التريتمون ديالنا. دونك غنحطوا لا ديت اللي عندنا اللي في البيلون غنخلصوها اون جانفي. هو في لي دوني كيقول لنا ان لا ديت غادي تخلص في جانفي كامله. دونك لي زوتر موا ما غنلقاوش فيهم دي ديت ديال البيلون. علاش؟ حيت لو توتال ديال لا ديت تخلص في جانفي. دونك نشوفوا لا لين الاخرانيه فيها لو توتال دو ديكيسمون يعني التوتال ديال لي ديكيسمون ديال ريلاتيف لي زوتر شارج اكسترن او نيفو ديال لو موا جانفي. دونك او كونطون ما خلصنا والو. لو سولد في جانفي ما كيتسنى والو. دونك لا ديت عندنا لا ديت دو بيلون عندنا 300 درهم. دونك خلصنا غير 300. ها هي 300 كاينه في لو توتال دو ديكيسمون. فيفري غنديروا لو ميم تريتمون عاوتاني. غنرجعوا لو شيفر دافير اللي عندنا فيفري عندنا 2800. ها هي 2800 غنضربوها فوا 8% غتعطينا 224 hors taxe. La TVA ديالها عاوتاني غنشدو 224 fois 8% غتعطينا 17.94. دونك ردوا البال هاد 8% راه ماشي هي هاد 8% اللي كاينه هنايا تاع ريلاتيف شيفر دافير. نو هادي تاع لا تي راه عندي في لي دوني. هاد في هاد ليكزامبل راه غير باغ كوانسيدونس جاونا بحال سو بو تكون ان مونطون سوبيريور ويكونوا دو مونطون ديفيرون. دونك راه ماشي لو ميم مونطون ولا لو ميم بورسونتاج. دونك لا تي في عطاتني 17.94. لو توتال تي تي سي غنجمعوا لا سوم ديالهم هي 241.91. دونك او كونطون ما غنخلصوا فيها والو حيت كنخلصوا التوتال كامل في لو موا بروشان. ها هي غنلقاوها في لو موا د مارس ولكن عندي واحد لو سولد ريلاتيف لجانفي هو اللي غنخلص في لو سولد. دونك توتال دو ديكيسمون ما خلصناش او كونطون. ما عندناش او كونطون ما عندناش لا ديت بيلون عندنا غير لو سولد اللي هو 216. دونك غنخلص غير 216.
غنمشيو لو موا دو مارس لا ميم شوز عاوتاني نرجعوا لي فونت ديال الموا دو مارس غنضربوهم فوا 8% تعطينا 168 لا تي في ديال هاد 168 دونك ساشون كو ان اور تاكس هي 1344 دونك لو توتال تي تي سي هو 181,44 هذا هو لو توتال تي تي سي ما غيتخلصش au canton, غيتخلص entièrement في le mois prochain اللي هو le solde ديال avril donc وفي le total ديال les décaissements غادي نلقاو 240,92 relative le solde ديال février donc هي اللي غادي نخلصوا في مارس دونك هو التوتال هذا اللي غادي نخلصوا وغنبقاو غاديين في لي موا ديالنا كاملين حتى لاخر شهر خدامين فيه في هذا ليكزامبل هو ديسمبر الا كنا خدامين باغ اكزومبل في اخر شهر خدامين فيه هو لو موا د مارس هاد او كونطون هاد لو توتال هذا امتى غنخلصوا لو موا بروشان ولكن حنايا غنحبسوا في مارس دونك هنا في بلاصه افريل ما غيكونش عندي لو موا بروشان غتكون عندي هاد لا كولون هادي اللي هو البيلون بريفيزيونيل دونك هنا غيكون عندي بيلون بريفيزيونيل دونك غنسيزيها في لو سولد ديال البيلون بريفيزيونيل بلوتو هنايا في افريل غنسيزيها في لو سولد ديال البيلون بريفيزيونيل ولكن دابا حنا عندنا 12 شهر دونك غنجيو نشوفوا في اخر شهر دونك ديما اخر شهر كنديروا فيه هذا لو تريتمون هذا ديال ديسمبر غنمشيو لي فونت اللي عندنا لو شيفر دافير هو 3100 فوا 8% غتعطينا 248 hors taxe la TVA ديالها هي 19,84 le total 267,84 هاد لو مونطون هذا ما غنخلصوش او كونطون غنخلصوا لو موا بروشان وانا ما عنديش لو موا بروشان عندي لو بيلون بريفيزيونيل دونك غنحطها في لو بيلون بريفيزيونيل الا عقلتو عاوتاني دونك هاد لا كولور هادي il correspond le montant اللي غنحط في لو بيلون بريفيزيونيل دونك بيلون بريفيزيونيل ها هو عندي هنايا غنحط فيه لو مونطون ديال ريلاتيف لديسمبر لا ميم سينيفيكاسيون ديال لي كولور لا لين كامله اللي كاملها بالازرق غنشدو نديروها لا سوم باش نحطوها في لو سي بي سي بريفيزيونيل دونك غنديرو لا سوم ديال هاد لي مونطون كاملين ديال لي موان اللي عندي ونحطوها في لو سي بي سي بريفيزيونيل حيت لو سي بي سي كيف قلنا ما كتكونش داخله فيه لا تي في كيكونوا لي مونطون اور تاكس دونك لو توتال ديالهم غيعطيني 2656 دونك لا TVA ديما بالاحمر غنهزوها كامله بالاحمر هاد لا لين كلها غنديرو كوبي كولي في لو طابلو ديال سو بودجي ديال تي في ولا لو بودجي ديال تي في لي لين اللي بالكحل ما كنخدمش بهم كنجي حتى لو توتال دو ديكيسمون غادي نحطوه في لو بودجي دو تريزوري سالينا دابا لو طابلو ديال بودجي ديال لي شارج اكسترن حتى هو كيتخدم بلو ميم تريتمون دابا غندوزو لواحد لو طابلو اللي كيتخدم دون مانيير لي شويه سبيسيفيك ولا عندها دوطخ كاين عندنا دوطخ ميثود دو تريتمون دونك بودجي ديال لي فري دو بيرسونيل لي فري دو بيرسونيل ما كنتعاملوش معاهم بحال لي طابلو اللي دازو دونك في البودجي دو تريزوري بلوتو في لو بودجي دي فري دو بيرسونيل il se peut que انه يعطيني في لي زانفورماسيون الا بغى يسهل عليا الخدمه غيجي نيشان وغيعطي ليا هادو لي فري لو سالير بروت نيشان هنايا عطاونا في لو طابلو نجيو نرجعوا لي زانفورماسيون اللي عندنا نرجعوا لي دوني فوالا les frais de personnel représentent respectivement pour l'ensemble des mois de l'année N+1 donc هو هذا لو مونطون ديال les frais de personnel donc il se peut que انه الا بغى يسهل عليا غيجي او ليو الفري او ليو يعطيني لي فري دو بيرسونيل يعطيني لو سالير بروت باش يسهل عليا الحساب دونك ماشي مشكل حنا غنشوفوا لو تريتمون ديال لي فري دو بيرسونيل قال لنا لي شارج سوسيال باترونال représente 45% من لو سالير بروت دونك علاش قلت لكم انا الا بغى يسهل عليا الخدمه غيعطيني لو سالير بروت نيشان حيت لا باز دو كالكول ديال لا بار باترونال ولا بار سالاريال او لو سالير نت هو لو سالير بروت دونك انا في هذا لو طابلو هذا اللي بغيت نصاوب الفري بودجي ديال لي فري دو بيرسونيل غنحتاج لتخوا زيليمون لو سالير نت لا بار سالاريال او لا بار باترونال وهادو بثلاثه كيتحسبوا سور لا باز ديال لو سالير بروت داكشي علاش قلت لكم انا الا بيسهل عليا الخدمه غيعطيني السالير بروت نيشان ولكن بيسكو عطاني لي فري بيرسونيل خصني تزيد عليا شويه الخدمه باش انني نحسب لو سالير بروت خصني نخرج لو سالير بروت من دوك لي فري دو بيرسونيل اللي عندي donc la part patronale représente 45%, la part salariale représente 15%, وقالوا لنا la dette sociale au bilan كتساوي 99 décaissable en janvier. Les salaires نشرح لكم شنو هي لا ديت سوسيال لا ديت سوسيال هو لونسومبل ولا هي لا سوم دونك هي لا شارج سوسيال هي لا سوم ما بين لا بار باترونال اي لا بار سالاريال دونك غنزيد نشدو لا بار باترونال والبار سالاريال غنجمعهم كتعطينا لا شارج سوسيال وهي لا ديت سوسيال اللي عندنا هنايا في البيلون دونك décaissable en janvier قال لك لي سالير سون décaissables en fin du mois يعني كل لو سالير ديال جانفيي كيتخلص في جانفيي ديال فيفري كيتخلص في فيفري كل سالير كيتخلصوا في شهرهم
et les charges sociales décaissables ou là les charges sociales sont payables le 15 ديال le mois suivant. يعني les charges la part patronale ou la part salariale ما كيتخلصوا حتى le mois prochain. Les charges sociales relatives le janvier كيتخلصوا في février, celles de février كيتخلصوا في mars ou ديال mars avril وكنبقاو ديما غاديين بحال هكذا. ندوزو نشوفوا لو تريتمون ولا لو كالكول ديالنا كيفاش كنديروا ليه. دونك ركزوا معايا مزيان الناس اللي ما كيعرفوش يحسبوا. دونك ها هما لي فورمول اللي كنخدموا بهم. دونك لي فري بيرسونيل. دونك هذا دابا الكالكول خاص غير بلي فري بيرسونيل. دونك اش كنجبد من لي فري بيرسونيل؟ اش قلت لكم؟ كنجبد 3 زيليمون: لا بار سالاريال، لا بار باترونال او لو سالير نيت. هاد لي 3 زيليمون خصني نجبدهم. دونك نشرحوا شنو هي لا بار سالاريال اولا. دونك لا بار سالاريال هما دوك الاقتطاعات اللي كتقطع عليك الدوله ولا لا كيس لا سي ان اس اس كتقطع عليك من السالير ديالك. دونك هذه كتسمى بار سالاريال، يعني جزء من السالير كيتقطع من حساب السالير لو سالاري. داكشي كتسمى بار سالاريال، يعني يعني لا بار اللي ساهم بها، لا كوتيزاسيون اللي ساهم بها لو سالاري، يعني خلصها من جيبو. عطيناه مثلا 7000 درهم، ما غي en fin de compte لو سالير ديالو لو سالير بروت كيساوي 7000 درهم. en fin de compte ما كيتوشيش هو في 7000 درهم كامله، كيتوشي 6000 اي كيلك، 6600 درهم باغ اكزومبل. هذيك 400 درهم دو ديفيرونس فين مشات راه هي لا بار سالاريال. دونك كتقطع عليه الدوله قبل ما يدوز ليه، كتقطع عليه الشركه قبل ما يدوز ليه السالير، وكتعطيها الدوله ولا لا سي ان اس اس. دونك كنسميوها بار سالاريال حيت كنقطعوها عليه من السالير دو بروت ديالو ولا سالير دو باز. لا بار باترونال فيها كلمه باترونال جايه من لو باترون. دونك هاد لا بار باترونال هي لا كوتيزاسيون ولا لا سوم اللي كوتيزات بها الشركه، خلصتها الشركه على لو سالاريي ديالها. ما باقيش غنقطعوها من 7000 درهم. دونك هو كيشد 7000 درهم، 400 درهم اللي قطعنا ليه غير ديال لا بار سالاريال. لا بار باترونال ما كنعاودوش نقطعوها من داكشي اللي بقى، لا ما باقيش كنتوشيوها. سي لونتربريز كي باي هاد لو بورسونتاج هذا. دونك في هاد ليكزومبل عندنا حنايا عندنا كتساوي 45%. كنشدو 7000 درهم نضربوها في 45%، داك لو مونطون اللي خرج لينا بتخلصوا الشركه من جيبها. دونك هذه هي لا بار باترونال، حتى هي بتمشي في نفس البلاصه فين مشات لا بار سالاريال، بتمشي لا سي ان اس دعاوتاني. دونك لو سالير نيت، اشنا هو لو سالير نيت؟ هو اللي قلنا داك لو سالير اللي بقى هي ديك 6600 درهم اللي بقات ليه، كنشدو لو سالير بغيت 7000 درهم، كنقصوا منه لا بار سالاريال ديك 15%. قلنا حنا ما حسبناش، ولكن قلنا غير نقصنا ليه 400 درهم. دونك كنشدو لو سالير بروت موان لا بار سالاريال. في هذا ليكزومبل اللي عطينا هي 400 درهم، كتبقى ليه 6600 درهم هو لو سالير نيت، يعني لو سالير الحساب وداك لا سوم الصافيه اللي بقات من بعد ما اننا خرجنا منها، قطعنا منها لا بار سالاريال. دونك داكشي اللي بقى ليه كامل هو لو سالير نيت. دابا هاد لي زيليمون بثلاثه هما اللي كنحتاجو حنايا في لي طابلو ديالنا. كيفاش غادي نخرجوهم؟ قلنا كيتحسبوا الا رديتو البال، ها هما راه بثلاثه بهم كيتحسبوا سور لا باز ديال لو سالير بروت. كنشدو لو سالير بروت كنضربوه في لو بورسونتاج ديال لا بار سالاريال باش نخرجوا لا بار سالاريال، كنضربوه في لو بورسونتاج عاوتاني ديال لا بار باترونال باش نخرجوا لا بار باترونال، وكنشدو لو سالير نيت لو سالير بروت كنحيدو منه لا بار سالاريال باش يعطيني لو سالير نيت. دونك انا جي بوزوان انني نحسب هاد لو سالير بروت. كيفاش غنحسب لو سالير بروت؟ ما عنديش، انا عندي لي فري بيرسونيل. دونك اشنا هما لي فري بيرسونيل؟ لي فري بيرسونيل هو دوك لو سالير بروت اللي عطيناه 7000 درهم اللي عطيناه، حيت حنا ديك 7000 درهم كامله راه كتخرج من جيب الشركه. كنعطيوه 7000 درهم، ولكن جزء منها كيمشي لا سي ان اس اس لا كيس سوسيال، و لو ريست كيمشي ليه هو. دونك حنا في هذا لو نيفو هذا خلصنا 7000 درهم بور لو سالاريي، زائد لا بار باترونال، زائد هذاك الجزء اللي كنخلص عليه انا من جيبي. دونك الشركه تتخلص لا بار باترونال من جيبها. دونك كتخلص دو سوم 7000 درهم زائد 45% من ديك 7000 درهم. دونك كتخلص جوج ديال لي مونطون. دونك كيفاش شنو هي لا بار باترونال؟ كيفاش كنديرو كنحسبوا لا بار باترونال؟ قلنا لا بار باترونال كتساوي لو سالير بروت، ها هي لا فورمول ديالها، كتساوي لو سالير بروت فوا 45% من لو سالير بروت. دونك لا بار باترونال كتساوي 0,45 من لو سالير بروت. هادي حاجه باينه. دونك سالير بروت فوا 40% هي 40% ديال لو سالير بروت.
واخ غنجيو كنعوضوا هاد 45 0,45 دو سالير بغيت كنعوضوها في بلاصه هاد لا فورمول هادي، حيت لا باغ باترونال هنايا هادشي اللي كتساوي ليا. دونك كيولي عندي لي فخي بيرسونيل اش كيساويو ليا؟ كيساويو ليا لو سالير بروت اللي عندي هنايا، ها هو باقي هنايا، زائد لا باغ باترونال اللي ولات كتساوي ليا 0.45% من لو سالير بروت. دونك حيت انا هنايا ما عنديش لو سالير بروت وما عنديش لا باغ باترونال، ما يمكنش نخدم معادله بمجهولين، ما يمكنش نخدم باكس و ايغريك ونخرج واحد فيهم، ما يمكنش. دونك خصني نخلي عندي غير مجهول واحد اللي هو لو سالير بروت. دونك هو اكس في هذه الحاله اللي هو لو سالير بروت. دونك عندي هنا لو سالير بروت وكتبت هاد لا باغ باترونال كتبتها اون فونكسيون دو سالير بروت. ومنين جبتها ها الحساب ديالها هو هذا، ها هي لا فورمول ديالها. دونك ها هي عندنا حنا الفوق باغ باترونال كتساوي لو سالير بروت فوا لو بورسونتاج اللي هو هذا. هادشي كله باش نخلي مجهول واحد. لو سالير بروت عاوتاني دونك هاد المعادله اش ولات كتساوي ليا كنعمل هنايا بويسكو عندي السالير بروت هنايا زائد 45% من لو سالير بروت. دونك كنعمل اش كندير لو سالير بروت عامل لواحد زائد 45%. علاش واحد زائد 45%؟ 45% منين كاينه 45% بلوتو هنا ماشي 0.45%. 45% من لو سالير بروت فينا هي هاد 0 هاد بلوتو هاد 45% هي هاد 45 اللي عندي هنا الفوق، اللي عندنا هنا الفوق. هاد واحد منين جبتها من هنايا، حيت هنا عندي 100% و 100% هي واحد. لا فالور ديال 100% ملي كندير 100% في الكالكولاتريس ايكال كتعطيني واحد. دونك علاش كتبت هكذا؟ حيت عملت عندي هنايا 100% من لو سالير بروت زائد 45% من لو سالير بروت، عندي نفس العامل، عندي عامل مشترك ما بيناتهم بجوج. دونك كنعمل بلو سالير بروت، كندير سالير بروت فوا كنحل لا بارونتيز واحد زائد 45% وكنسد لا بارونتيز. دونك هنا ولي عندي غير مجهول واحد اللي هو لو سالير بروت. لي فري بيرسونيل شنو كيساويو ليا سالير بروت فوا 1,45. دونك هنايا عندي مجهول واحد اللي هو لو سالير بروت. نقدر نحسبو كيفاش ندير؟ غنحسبو اترافير هاد ليكواسيون هادي. عندي لي فري بيرسونيل ديالو كل شهر، دونك كل شهر عندي فري بيرسونيل ديالو اون موا جانفي لها الفري بيرسونيل. دونك غنجي لهاد ليكواسيون هادي غنكتب هنا 247 كتساوي لو سالير بروت فوا 1,45. دونك وهاد لو سالير بروت اشنو كندير؟ دونك عندي المجهول هو هذا. دونك سالير بروت باش نخرجو اش كيساوي، كنجيب هاد فري بيرسونيل كنحولها لهاد البلاصه هادي، كنحولها لهاد الجهه هادي حيت ولا عندي عدد. دونك المجهول كنرجعوه هنايا، وهاد الفري بيرسونيل اللي هو كونو ان ريال كنحولو للجهه الاخرى. دونك كيولي فري بيرسونيل ديفيزي باغ 1,45. علاش ديفيزي؟ حيت هنايا عندي فوا، عندي الملتيبليكاسيون، عندي الضرب. ملي كيكون عندي الضرب وكنحول كنقلب الاتجاهات كتولي عندي القسمه، والعكس الا كانت عندي القسمه كنحول كتولي عندي الضرب. دونك هنا بويسكو كاين الضرب هنايا، دونك ملي غنحول فري بيرسونيل غتولي الفري بيرسونيل في البسط وتحت منها 1.45 هو لو كا اللي خرجت هنايا. دونك عندي لا فورمول باش نحسب هنا لقيت لا فورمول باش نحسب لو سالير بروت باش نخرج لي زيليمون اللي عندي هنا في الاول. اكزامبل نحسبوا لو موا ديال جانفي اللي عندنا هنايا، الفري بيرسونيل ديال موا جانفي غنوليو نخدموا غير بهاد لا فورمول هادي في كل شهر نخرجوا لو سالير بروت. باش نحسبوا دابا هاد لا لين هادي غنخدموا بهاد لا فورمول هادي. دونك نحسبوا لو سالير بروت باش نقدروا نحسبوا لو سالير نيت ونحسبوا لا بار سالاريال والبار باترونال ونكملوا الطابلو ديالنا. غنمشيو نحسبوا لو موا جانفي، عندي 247 بلوتو في لي فري دو بيرسونيل. دونك اش غندير ليها؟ لو سالير بروت اش كيساوي في هاد ليكزامبل؟ فري بيرسونيل 247 لو سالير بروت اش كيساوي؟ 247 divisé par 1,45 égale 170,34. غير اونتر بارونتيز دابا باش كاين اللي غادي يمشي غلط عاوتاني، راه ماشي ديما كنلقى 45%. هاد 45% منين جبتها من لي دوني، حيت انا قال لي لا باغ باترونال ولا باغ باترونال كتساوي 45%. كل مثلا عطاني 30% هنا كله غتولي عندي 30%، بلاصه 45% غتولي 30%. ماشي 45% قاعده خاصه عندنا، غير حيت في هذا ليكزامبل عطاني 45%، كنمشي بالبورسونتاج اللي عطاني في لا باغ باترونال ماشي السالاريال. كون عطاني 20% بلاصه 45% غتكون 20%، كون عطاني 15% غتكون 15%، كون عطاني 10% غتكون 10%. دونك ديما كنمشي على حساب لو بورسونتاج ديال لا باغ باترونال هو باش كنخدم.
دونك نرجعوا ليكزامبل اللي عندنا. دونك سالير بروت اش كيساوي ديال جانفي؟ كيساوي 247 ديفيزي بار 1,45 كتساوي 170,33. دونك هي اللي حطينا هنايا في لو سالير بروت. دابا نقدروا نحسبوا لا بار سالاريال ولا بار باترونال ولو سالير نيت. نبداو لا بار سالاريال. دونك شنو قلنا ليكواسيون ديالنا لا بار سالاريال اش كتساوي؟ هي عندنا هنا الفوق عندنا السالير بروت فوا 15%. دونك 170 حيت عندنا لو سالير بروت ديال جانفي هو 170,34 غنضربوها فوا 15%. لو بورسونتاج اللي عطاوني ديال لا بار سالاريال غتعطيني 25.55. دونك ها هي حطيتها هنا في لو طابلو. لا بار باترونال غنديرو لا ميم شوز، لو سالير بروت فوا لو بورسونتاج ديال لا بار باترونال اللي هو 45% غتعطيني 76.65. هي اللي عندي هنايا في لا بار باترونال. لو سالير نيت قلنا هو لو سالير بروت ناقص لا بار سالاريال اللي كنقطعوا ليه من لو سالير ديالو. دونك لو سالير بروت ديال جانفي، لو سالير بروت ديال جانفي اشنا هو 170. ها هي هنايا 170.34. لا بار سالاريال هي 25.55. كنقصوا 25.55 من 170.34 كتبقى ليه 144.79. دونك هنايا قدرت تخرج لي زيليمون ديالي. دونك هذه هي لا ميثود دو كالكول ديال لا بار سالاريال، لا بار باترونال او لو سالير نيت. سي جامي عطاني هو لي سالير بروت نيشان عطاني هاد لا لين بارمي في لي دوني بلاصت من لي فري بيرسونيل، ما كنحتاجش ندير هاد لا بارتي هادي ونحسب له سالير بروت. علاش؟ حيت عندي محسوب ديجا كان شي نيشان كنعوض في هاد لي فور، كنعوض نيشان في هاد لي فورمول اللي عندي هنايا. دونك كينقص عليا الخدمه. دابا اشنو غنشوفوا لي ديكيسمون امتى كنخلصوا. قالوا لينا كو لي سالير كيخرجوا في الشهوره ديالهم. كل سالير كيخرج في الشهر. سالير ديال جانفي كنخرجوه في جانفي، ديال فيفري كنخلصوه في فيفري، في مارس كنخلصوه في مارس. دونك نهبطوا شويه الطابلو باش يبانوا لينا لي موا. حسبنا طبقوا ديروا الكالكول لي موا كاملين باش تميتريزيو الكالكول ديال لي سالير بروت. طبقوا بداو بلي سالير بروت هما الاولين حيت ديما كيخصنا السالير بروت هو لا باز. وحسبوا لو سالير لا بار سالاريال، لا بار باترونال، وحسبوا السالير نيت وعمروا الطابلو ديالكم. دونك حنا غنمشيو باش ما نطولوش بزاف في الهضره. يسوفي كو اننا نفهموا لو برينسيپ. دونك نكملوا في جانفي. دونك حنا خرجنا لي زيليمون اللي خصنا نحسبوا. دونك نشوفوا دابا لي ديكيسمون. قالوا لينا ان في لي سالير كيخرجوا في لا فان دو موا، يعني كل شهر كنخلصوه في شهرو. دونك لي سالير كيدوزو في نفس الشهر. دونك لو سالير بروت خرج ديال جانفي خرج في جانفي، ولكن ما عطيناش 170.34، لا قطعنا ليه 25.55 وعطيناه لو ريست اللي هو لو سالير نيت اللي كيساوي لنا في هذه الحاله 144.79. هذه غتخرج في جانفي، ما غتخرجش في فيفري. علاش؟ حيت كيتخلص لو سالاري كيتخلص في شهرو. لي سالير نيت هما نفس الحاجه بور لي موا الاخرين. كل شهر كنحطوا ليه لو سالير نيت ديالو في شهرو في لو ديكيسمون. دونك عقلوا على هاد 144.79. قالوا لي هاد لي شارج سوسيال. اشنو هما لي شارج سوسيال؟ هي لا بار باترونال مع لا بار سالاريال. هادو اش كنديروا لهم؟ كنديروا لهم لا سوم ديالهم بجوج، كنجمعوهم بجوج غتعطيني 102.2. هاد 102.2 منين جبنا امتى غنخلصوها؟ قالنا لي شارج سوسيال ولا لي ديت سوسيال كيتخلصوا في لو 15 ديال لو موا سويفون. دونك ما غيتخلصوا لنا حتى لفيفري. هما هادو اللي هنايا. دونك هادو ديال جانفي لي شارج سوسيال ديال جانفي ما كيخرجوا حتى لو 15 فيفري. دونك غيخرجوا في فيفري. لي شارج سوسيال ديال فيفري غيخرجوا في مارس، ولي شارج سوسيال ديال مارس غيخرجوا في افريل. وغنبقاو غاديين هكذا غنجيو حتى لديسمبر. لي شارج سوسيال ديال ديسمبر غنخرجوهم في لو موا سويفون اللي عندنا في هذه الحاله. هذه هو البيلون بريفيزيونيل. دونك غنحطوهم في بيلون بريفيزيونيل. داكشي درناهم بهاد لا كولور هذه. لي سالير نيت ما كاينينش في البيلون بريفيزيونيل. علاش؟ حيت تاع ديسمبر غيتخلص في ديسمبر، ما غنقولوش غنخلصوه في لو موا سويفون، غنخلصوه في ديسمبر. داكشي علاش ما كاينش. سو بو تا هو يقول لنا انهم كيتخلصوا، ماشي ديما كيكونوا في لو ميم موا، يقدروا يكونوا حتى هما في لو موا سويفون. حتى هو غنلقاو لا سيلول هنا عندنا عامره. دونك في لو بيلون بريفيزيونيل لي سالير كيتسالوني. دونك نرجعوا لجانفي. باقي عندي واحد لا ديت ديال 99 ما هضرناش عليها. دونك 99 كاينه في لو بيلون. هذه قالوا لنا كاينه في البيلون وغتخلص ديكيسابل في لو موا د جانفي. في التوتال ديال لي ديكيسمون انا جي ديكيسي دو مونطون. دونك هنايا ماشي غير دونك هنايا جي ديكيسي انا ان رياليتي جي ديكيسي دو مونطون. اون ا ديكيسي
99 ديال جانفي اللي كاينه في البيلون غولاتيف لديسمبر ولا غولاتيف للبيلون. دونك جي ديكيسي هاد لو مونطون هذا بلوس لو سالير نت. دونك جي ديكيسي هاد لي دو مونطون. علاش ما جمعتهمش؟ علاش ما جمعتهمش؟ حيت او نيفو ديال ديال او نيفو ديال لو بودجي دو تريزوري ما كنجمعهمش بجوج في نفس لو كونت ولا في نفس لا لين. هاد لا لين هادي غولاتيف لي شارج سوسيال. دونك هادي غولاتيف لي شارج سوسيال اللي هو لا بار سالاريال لا بار باترونال. وهاد لا لين هادي راه غولاتيف لو سالير نت. انا فاش نبغي نمشي نقاد لو بودجي دو تريزوري اش قلت لكم حنا لا كولور اللي بلورانج كنحطوا لا لين اللي بلورانج كنحطوها في لو بودجي دو تريزوري. داكشي علاش كولوريت لكم لي دو لين بلورانج حيت كل واحد غيدخل في لا لين ديالو. هذا غيمشي في لو فولي ولا في لا لين ديال سالير نت وهذا غادي يمشي في لا لين ديال لي شارج سوسيال. دونك ما كنجمعهمش في هاد البودجي ديال لي فري دو بيرسونيل. دونك كنخليوهم سيباري حيت في لو بودجي دو تريزوري كل واحد فيهم كيبقى بوحدو. باغ كونطخ في لي طابلو اللي كنا دوزنا لو توتال دو ديكيسمون كيكون مجموع. داكشي علاش كنجمعوهم في لو توتال ديال لي ديكيسمون في لين وحده. دونك كوم دابيتود عاوتاني قلنا كو هاد لا كولور فيرت راه غتمشي لو بيلون راه هي اللي عندنا دابا نشوفوها. وقلنا هاد لا كولور الزرقاء حتى هي غادي تكون بالزرق غادي تكون في لو سي بي سي. علاش ما درناش لو سالير بروت؟ حيت قلنا حنايا ان الشركه كتخلص في الاول كتعطي لو سالير بروت عطيه لو سالاريي هذا كتافيكتيه لو سالاريي كيتقطع عليه منه داكشي ما سوقناش في دوك الاقتطاعات ديالو. ولكن ليسونسيال حنا الشركه كتشوف شحال خرجات ديال لي سالير بروت. دونك خرجات هاد لو مونطون زائد لا بار باترونال. دونك ملي غنديروا هاد لا سوم هادي مع 170 غتعطينا 247. الشركه سيبورطات هاد لي فري بيرسونيل كاملين. دونك بور سي بي سي غنجمعوا هاد لا سوم ديال هاد لا لين كامله اللي بالزرق نديروا ليها لا سوم وغتعطينا نشوفوا شحال غتعطينا لا سوم ديال لي فري دو بيرسونيل ماشي ديال لي سالير بروت. لي فري بيرسونيل غتعطينا 3118. لو بيلون بريفيزيونيل فيه 111.34. كان هذا هو التريتمون اللي كنديرو ديال لو سالير ديال لي سالير ولا لي فري بيرسونيل. ندوزو دابا نشوفوا طابلو ديال البودجي دو تي في. حتى هو راه ساهل. اشنو كندير؟ كندير غير كوبيي كولي. كنهز لي لين اللي ديجا كتبت بالاحمر راه هما هادو. دونك لا لين في البودجي دو فونت غنلقى هاد لا لين هادي هي اللي كاينه في البودجي دو فونت. عقلوا مزيان جانفيي فيه 500 فيفري 560 مارس 420 انسي سويت حتى لديسمبر 620. غنرجعوا لي فونت فوالا. دونك جانفيي 500 فيفري 560 مارس 420 ديسمبر 620 لي ميم مونطون. في لي زاشا غنلقاو هاد لي مونطون عاوتاني. دونك كنمشيو كنهزو هاد لا لين كامله اللي بالاحمر اللي درنا بالاحمر حيت هي لا تي في. هادي تي في فاكتوري حيت هي لي فونت. هادي تي في ريكوبيرابل. حنا غنشوفوا دابا في الناس اللي ما كيعرفوش يحسبوا تي في. دونك كنشدو تي في فاكتوري غولاتيف كنعنيو بها لا تي في سور لي فونت ولا تي في سور شيفر دافير. هي هاد لا لين اللي عندنا هنايا كنحطوا لا لين كامله كنمشيو كنقلوها غير من تما ما كنحتاجوش نعاودو نحسبوها. تي في ريكوبيرابل سور اشا. دونك لاشا كنهزو تاع لا تي في ديال لاشا كنكوبيوها حتى هي هنايا. تي في ريكوبيرابل سور شارج اكسترن تنمشيو تنهزوها حتى هي كوبي كولي هنايا. لي زيموبيليزاسيون غنشوفوا اشنو عندنا في لي زيموبيليزاسيون. لي زيموبيليزاسيون غنرجعوا لي دوني فوالا. يعني au début de l'année l'entreprise compte acquérir au Maroc une immobilisation de valeur ديال 240 TTC. لا تي في هي 20%. ان اوتر ايكيبمون خدينا ان تي تي سي ب 331.20 هذا لو مونطون هذا تي تي سي. لا تي في 20%. دونك شنو غادي نديرو؟ غنخرجوا لا تي في ديالهم بجوج. لا تي في على لي زيموبيليزاسيون غنجمعوا لا سوم 240 زائد 331.20 وغنقسموها على 6. علاش على 6؟ حيت لو طو ديال تي في عندنا هو 20 وحنا بغينا غير المونطون ديال تي في. دونك بيسكو كيكون عندنا لو طو دو تي في 20% يونيكمون 20%. فاش كيكون عندنا لو طو تي في 20% كنقسمو على 6 نيشان كتعطيني 95.2. ولا نوريكم لا فورمول نقول لكم لا فورمول كيفاش كدير. غنديروا 240 زائد 331.20 لو توتال ديالهم غادي نقسموه على 1.2 غنرجعوه اور تاكس 1. لو طو دو تي في. دونك كنقسمو على 1
عندنا داك عطاتنا 571.2 غنقسموها على 1 فاصلة لو طو تيفيا. لو طو تيفيا عندنا كيساوي 20%، دونك غنقسموه على 1.2. داك لو مونطون اللي خرج لينا غنضربوه فوا 20% اللي هو لو طو تيفيا. دونك فاش قسمنا على 1.2 يلاه رجعنا اور تاكس، ولا بغينا التيفيا كنشدو لور تاكس كنضربوها في 20%. دونك كنضربوها في لو طو تيفيا اللي هو 20% في هذا ليكزامبل. دونك ملتيبلي بار 20% غتعطيني 95.2. دونك وامتى شريناهم اون جانفي. دونك هاد لا تيفيا ا ديكلاري في جانفي. لي زوتر موا ما شرينا حتى شي ايموبيليزاسيون، دونك ما غنلقاو والو. دابا غندوزو لحساب تيفيا ا بايي. دونك تيفيا ا بايي هادي ديال لو بيلون. شنو قالنا بور لي زانفورماسيون اللي عطاونا في لا تيفيا؟ قالنا لا تيفيا امتى كتخلص افون لو 20 ديال لو موا بروشان. دونك غنحسبوا لا تيفيا ديال ا بايي ديال جانفي وغنخلصوها فيفريي. الا كانت غتخلص لا فورمول الحساب ديال تيفيا كنشدو تيفيا فاكتوري ناقص لونسومبل ديال تيفيا ريكوبيرابل. دونك هادي ناقص تيفيا ريكوبيرابل سور achat oui, ناقص تيفيا ريكوبيرابل سور اوتر charge externe ناقص تيفيا ريكوبيرابل سير لي زيموبيليزاسيون. دونك غنشد 500 غنقص منها 336 ناقص عاوتاني 16 ناقص 95.2 غتعطيني توتال ديال 52.8. دونك 52.8 خرجت ليا بمونطون بوزيتيف. يعني انا تيفيا اللي خديت انايا 500 كثر من لونسومبل ديال تيفيا اللي خلصت. دونك هاد لونسومبل هاد لي تيفيا هادو اي سون ريكوبيرابل، خصني نرجعهم. دونك وانا شديت تيفيا فاكتوري، دونك شديت 500 درهم. دونك لا ديفيرونس خرجت ليا بوزيتيف. دونك بيسكو بوزيتيف خصني نرجعها للدوله. دونك الناس ديال اللي قراو لا فيسكاليتي فاهمين هذا البرانسيپ هذا. بيسكو خرجت تيفيا بوزيتيف دونك خصني نخلصها للدوله. امتى غنخلصها اون فيفري. هي اللي حطيت هنا تيفيا دو. دونك هي لا تيفيا دو. سي جامي خرج ليا هاد لو مونطون فيه لو موان نيجاتيف غيخرج ليا كريدي دو تيفيا. دونك انا كنتسال الدوله غنطلع لو مونطون غنحطو هنايا، ولكن بيسكو خرج ليا البلوس غنحطو هنا في الكريدي في التيفيا دو. اشنا هو لو كريدي دو تيفيا؟ لو كريدي دو تيفيا هو لو مومون اللي قلت لكم انا خرج ليا هاد 52.8. الا خرجت ليا الموان غنحطها في هاد لو مونطون هذا ديال فيفري. انا باقي كنتسال الدوله 52.8، دونك خصني نريكوبيريها في فيفري. اون فيفري اشنو غادي نخلص انايا؟ غنخلص واحد لا تيفيا غولاتيف كاينه في لو بيلون في لي دوني. عندنا 118. ترجعوا لو بيلون في لي دوني غتلقاو ان تيفيا ا بايي 118 اون جانفي. دونك هي اللي غنخلصوا في جانفي. هاد لا تيفيا اللي حسبنا تاع جانفي امتى غنخلصوها فيفري. وغنحسبوا التيفيا عاوتاني ديال فيفري وغنلقاوها هي 29.6 غنخلصوها ان مارس. ولا تيفيا ديال مارس غنخلصوها اون افريل. داكشي علاش قلت لكم انايا درت لكم هاد لا لين هادي كلها بلورانج. هو لو مونطون اللي غادي نخلص، هو لو ديكيسمون. دونك هذا نعتبروا هاد لا لين هما لي ديكيسمون، الفلوس اللي كنخرجوا في جونفي. غنخرج تيفيا اللي عندي ديال ديسمبر اللي كانت في البيلون. فيفري غنخرج تيفيا ديال ديسمبر. مارس كنخرج تيفيا ديال فيفري. افريل غنخرج تيفيا ديال مارس. وكنبقاو غاديين في ديسمبر غنحسب التيفيا ديالو غتخرج ليا 300.16. امتى غنخلصها؟ لو موا بروشان. ما عنديش لو موا بروشان، عندي لو بيلون. دونك داكشي علاش كتبقى عندي هنايا درتها باللون الاخضر، حيت عندي اللون الاخضر قلنا افيكتي لو بيلون. ما عنديش هنا سي بي سي. علاش؟ حيت السي بي سي ما كتدخلش فيه لا تيفيا. لا تيفيا كتكون في لا كلاس 3 اي لا كلاس 4. دونك تيفيا ريكوبيرابل في لا كلاس 3، تيفيا فاكتوري في تيفيا ابايي في لا كلاس 4. دونك او سي بي سي عندنا حنا لا كلاس 6 7 اي 8. ما عندناش لا كلاس 3 وما عندناش لا كلاس 4. دونك لو بودجي دو تيفيا ما كنلقاش فيه لو سي بي سي بريفيزيونيل. وفاش كنوصل لو سي بي سي بريفيزيونيل ما كنلقاش ان كونت ديال تيفيا. دونك ما تطيحوش في هاد الغلط وتمشيو تحسبوا تيفيا في سي بي سي. دابا كان هذا هو لو طابلو ديال لو بودجي ديال تيفيا.